والله ما بتعرف شو ممكن تساوي. شو ممكن تساوي؟ شو ممكن تساوي؟ ثالث مرة ورابع مرة شو بك؟ ثالث مرة ورابع مرة شو بك؟ تعي وين رايحة؟ ايه والله لا تجيبي اخضر، انت اخضر كتير ليكي. ايه لا تجيبي اخضر. عفوا عم تحكي معي؟ مين انت اللي احكي معي؟ تسري خالتي روحي، عملت 60 وشقفة. تعال لك، تعال لك، شو عملتي امبارح؟ لوين؟ لإلي؟ عم تقلي لإلي؟ عم بحكي على الموبايل خالته، شو بي؟ عم تبليني يعني؟ ما مرتبط انا بعد اذنك. اذا بدك ليكي، اذا بدك طلعي حطي شوي انت. لا حطيهم على جنب، لا تشيليهم كثير. زودتها كثير يعني. شو عفوا؟ كثير زودتها. قديش يعني؟ يعني كثير. يعني قديش؟ يعني قديش؟ يعني أنا ماشية وأول مرة وثاني مرة قلنا معلش. ثالث مرة ورابع مرة شو بك؟ ثالث مرة ورابع مرة شو بك؟ شد هناك شوي معي، عم اقول لك ما عم تتعاطى معي. شلون؟ لا اله الا الله، ما عم تتعاطى معك يعني، ما عم تتعاطى معي. شلون ما عم تتعاطى معي؟ أول مرة وثاني مرة وثالث مرة كمان. ما حدا غيرك لابس أخضر هون؟ زيتي ها. إذا سمحت. خلص حاضر. آخر مرة. حاضر بأمرك. منتي علين. احزري شو، تعال لك كلمة، تعي. تعال لك، تعي. ايه تعال لك شوي. يلا ماشي. الشغلة زادت عن حدها. قديش يعني؟ قديش يعني؟ فوق ما بتتصور. شو فيك تساوي؟ والله ما بتعرف شو ممكن تساوي. شو ممكن تساوي؟ شو ممكن تساوي؟ ما بتعرف شو ممكن تساوي. يعني رابع مرة وبتصير. ايه وبعدين؟ بعدين الزام حدك. وإذا ما لزمت حدي؟ لا بدك تلزم حدك. طولي بالك علي. عن جد انك بلا اخلاق خالص. ياي هاي تقول لك شعري. تعال لك، تعال. تعال لك كلمة، تعال. زودتها كثير. شو بدك من الآخر؟ الآخر أنت شو بدك؟ من الآخر أنا بدي إياك. بدي اتهنى بحلاي، والله عم غني ما في شيء. هلا هي مجرد غناية يعني. مجرد غناية. مجرد إنه وحدة تمرق وتتحركش فيها مجرد غناية. تحركش فيكي؟ مين اللي مسك ليتحركش فيكي؟ أول مرة وثاني مرة وثالث مرة مرقتها، بس رابع مرة ما عاد مرقها نهائي. على الخامسة بنقول يا رب. حتشوف شي ما رح يعجبك. حتشوف شو عجبك. طيب. قال لك خلص لك، تعي. تعي قال لك، تعي قال لك. والله عن جد تعي. تعي وين رايحة؟ زودت. لك شو بك؟ كثير زادت. مين عم يحكي معك؟ عم تعاطى مع البنت، مين حكى معك؟ زودتها كثير. والله عن جد؟ قديش يعني؟ حدا غيري هون أنا. شايف أنت في بنت ثاني؟ هدي شوي، صلي على النبي. عندي كاميرا هون وعندي كاميرا هون. ايوه. نحن منصة هيك بيروت، حبينا نعمل معك هالضرب الصغير. بعرف انه زنيخ وغليظ كثير، بس هيك كنت احكي اجباري عنا والله. كنت احكي من الاول. فينا نقول bye؟ فينا نقول هون bye؟ عندك مشكلة بالعرب؟ اخوكي زوجك بكره دق لي واحد لي نزول لا الي على ساحة المرجة. لا لا ما في مشكلة بالعرض؟ اكيد. تال ما تال كذا. لا لا. اكيد؟ نعرض يعني؟ قولي bye للكاميرا. هون وحدة كمان. ما قلتي لها هي bye؟ هاي قلتي لها bye؟ خلص روحي. ليكي ليكي ليكي. خلص يلا.